ست ب 100 راجل ما اتفرجش فيه. اي والله. بس المهم انا ما رجعتش البيت الا عشان اشرب طفه القهوه. اه والله قالت لي تعالى ده سويسي انت تعبان اشرب طفه القهوه. قهوه بره بجنيه وبريزه بجنيه وبريزه. قال لها كيداهم لك وحشه. هشحنك ما تقلقيش. المكنه ما عادش بتنزل قهوه كتبها بتور. ايوه ربنا. شحرتني. كوبايه القهوه بقى الدنيا وما فيها. بص لي كده ليه؟ اشرب القهوه. حاجه عظمه. والله انت لك اما تتصل عشان العيال عاوزه تخرج معايا. جلاليسيا سالوطه. جنتل كيه يا جاسمين سالوطه. انت بتعمل كده ليه يا بطاطس؟ انت يا بيه انت يا بيه. لا ما تلعبش في بطنها يا حبيبه اخوك. حركت العيال شويه بالجنينه. خدها فيها بطاطس ما تلعبش في بطنها هيجيلك بتاع.